حميد، وينك حميد؟ الحق امك يا حميد. خير، شكو؟ يومين اصبري تشادرون في الشي على مودك؟ خابري لحميد، قولي لامك مواته. حبيبه، اروح لك فدوة يا عيوني، مو صار اسبوع مرتدي السواد ومقابلتك. شلون هسه قوم راح حلقها، راح تخابري لحميد، اقول لك لا تكثري كلام. تعال عيني، الوالدة طالعه فيزتها للنجف، يلا عيني استعجل. سبحتي وين؟ هاك عيني هاك. اوه يمه. بعدين ليش تسبحين مقرتيها؟ تعبد عمرك كله يا عيني. ربي راضي ادخل جهنم بس خذ روحي ابى روحي. خاف عمامي. يا عمامك عيني، مو كلهم ضاربه ثريد بفواتحهم يا عيني، ظليتي انت الحلقة الاخيرة. خرب شيب الخلفوش، خرب شيبهم. ابشرك، وغير عم ابو حميد جاني بالحلم وقال لي مشتاقة لها ام حميد هواي هواي، خدتي تزورني. روحي له. اوف يما قلبي قلبي حميد قلبي. عمه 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 عمه. ضل البيت المطير.